السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم غادي نقدم معكم نحضر معكم واحد السلطة منعشه غنية باردة زوينة في الصيف. هذه تنسميها انا سلطة الطفولة. كانت الام ديالي الله يخليها صحيحتها كانت توجدها لينا، يعني منعشه غنية ممكن تاكلها بوحدها، فيها كل شيء تبارك الله، يعني فيها فوائد، فيها انتعاش، فيها مذاق. المهم غادي نكون نبداو المقادير على بركة الله. غادي تاخدي خصه تغسليها تقطعيها اطراف، ليمونه حتى هي نفس الشيء بعد ما تقطعيها اطراف، تفاحة حتى هي نغسلوها نقطعوها طريفات، تمر على حسب المستطاع، الزبيب تا هو نرطبوه نقطعوه. من بعد تنشدو طبق التقديم تنحطو فيه الخص اللي قطعنا بواحد الطريقة اللي متناسقه، تنديرو فوق منه تفاح، من بعد الليمون اللي قطعنا، بعد التمر، الزبيب، تنشدو مزهر تنخلطوه مع شوية العسل وتنكبوه. هذاك تيولي بحال تقول sirop، يعني اللي تندمجوا به هذوك المذاقات كاملين. من بعد تنزيدو شوية الكركاع على كاجو على حسب الاستطاعة. وباش زوينة هاد السلطة ممكن تضيفي فيها اي حاجة متوفرة عندك، ممكن شريحة، ممكن كاوكاو، ممكن اللوز، ممكن اناناس مقطع، فواكه منوعة، يعني اي حاجة ضيفي. يعني ما حد كنتي تضيفي ليها مذاقات تزيد تغنى وتزيد المذاق ديالها تيزيان. المهم هذه فكرة انا عطيتها لكم، وكل واحد غادي يزيد على حسب الذوق ديالو، على حسب الابداع ديالو، وعلى حسب داكشي. بالصحة والراحة، وتنتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديو تاني.